واخويتي واخوتي واخوتي وصيفطوني نعرض وما نعرفش نعرض، وناري مفدوعه في كل شيء. ومهمتي ما كنعرف تنعرض. ومرحبا بكم والناس زوينين واخويتي واخويي، مرحبا بكم في التيك توك. رحنا شوية كنقصروا مع الناس، مع المتتبعين، كنشاركوا موسيقى، كنشاركوا افكار، كنشاركوا هضره اخويتي. المهم مرحبا بكم والف مرحبا. الناس ديال اليوتيوب كتبقاو فيا نتوما، والناس ديال الفيسبوك ما سايقين خبار اخويتي لهادشي. راه كنت مشاركة المشاكل، كنت مشاركة الضحك، كنت مشاركة هبالي وهبالي اخويتي. مرحبا بكم في هبالي، مرحبا بكم عند هبالي في التيك توك. ها هو اخوتي التيك توك ديالي. مرحبا بكم الناس ديال الفيسبوك والناس ديال اليوتيوب والناس ديال التيك توك. نتوما غنلوح لكم هذا الفيديو. مرحبا بكم في الفيسبوك وفي اليوتيوب. تشرفوني اخوتي، تشرفوني. زيدوا مرحبا بكم والف مرحبا. وانت ما تسوقش البنادم، عيش حياتك كيف ما بغيتي، وانت ربي سبحانه وتعالى خلقك كيف ما بغى، وبنادم غيبغي زعما يغير فيك حتى شي حاجة، وانت ما تغيرش على قبل بنادم، وتغير على قبل نفسك، فهمتي؟ صلح من شي حاجة اللي خاصها تصلح. الله يحفظكم. سيروا نتلاقاو تما، كاينه قوة الهضرة هنا، راه كاين على الضحك. عارفه الناس مابونين هنا خوتي على الضحك. راني قلت اليوم عاوتاني غندير ال live، راه درتو البارح وقلت غنديرو اليوم، قلت لا خاصني نعلمهم، خاصني نقول عليهم. مرحبا، جيبي معاك ولادك، راجلك، العائلة، فهمتي؟ كل شيء. مرحبا بكم. داك الشيء محترم، ما كاين تخسر الهضرة، ما كاين العرا، ما كاين حتى شي حاجة. داك الشيء ديال الوالدين حيدوا عليا، خلوني نمشي.